حبالي هالهضرة ما يعاودش الهضرة، يكون راجل مرا لا لا بزاف على درويش. لا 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 لا. خدمة وقيلة. الو. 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 شكون تي؟ احلام. شكون احلام مستغني؟ لا، احلام المغنية. ايه تاع عرب ايدول. عرب ايدول. كي راك اختي؟ انا بخير، وايد بخير، وايد بخير. كي راه راغب علامة؟ وايد بخير. شو تغيري من نانسي انتيا؟ انا ودي اشجع الفريق الجزائري. الله يحفظك اختي، بارك الله فيك. على بالي بليكم كاع معنا العرب، بصح ما شرفناكمش. عشان اني احبه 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 احبه، ودي يلحق ياخذ كاس العالم. يا برك ما تزعقي علينا، احنا ما بغوش لي تنوز علينا، شجعينا ولا كتنوزي علينا. وانا اوعدكم اني ههديكم جوائز كثيرة، جوائز كثيرة. par exemple machine à laver ولا زعما تلفزيون ولا كيما مسابقة رمضان. كورة الماز لكل لاعب. ها؟ كورة الماز لكل لاعب. شوفي اختي، كسمك حاجة؟ احلام. احلام، احنا عندنا اللي يضحكوا، عندنا حميد عاشوري وعندنا بزاف اللي يضحكوا، ما كان لا تضحكينا. بس اني seriously. شه؟ اني seriously. seriously؟ بتكلم seriously. تما انتي تعطينا بوله. اعطيكم كورة الماس. كون نربحوا la Corée. لا، لما تاخذون كاس العالم. ها كنا كاس العالم كل يدوها لنا، نعطيهم كره تاع الماس، على تعطيها لهم. ها بركي ما تزعقي علينا احلام. المهم هذا وعد من احلام لكل اللاعبين الجزائريين. شوفي احلام، احنا نافقين لك، انت راكي ديري هاك باش راكي معني الشاب خالد باش يدير معاك duo، و duo خالد دار ديو مع نانسي، صاي انت فاتك الكار، ضربك الكار. خلي البوره تاع الالماس عندك. وخلي كلشي عندك، وراكي باغي ديري ديو مع الجزائري كيما تشيعي، رواحي ندير لك ديو. مع مين؟ مع الشاب حسام تشيعي. مع الشاب، هذا حلمي، هذا حلمي اني اعمل دويتو مع الشاب حسام. وهو يغني لك لا بكيتي الكبده. لا لا بكيتي الكبده. ومن بعد هو يجاوبك لا لا بركي ما تقلي علينا. هيا تبقي على خير اختي، تربحي. السلام. شنو بغيت نقول لك؟ غير flexi لي هذا ما كان، ما خصنيش بوله تاع الماس، flexi. لا ما عندي ونيتي، ما عندي. طلابه.